السلام عليكم، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. نبداو بها كلامنا. اختي اللي جالسة في الدار وكتفكري كتقولي انا صافي ساليت، قريت وليداتي، درت اللي عليا، ولكن عندي وقت كبير وفراغ كبير وبغيت نعمرو. انا جبت لك الفكرة بنتي، ها انت اختي، ها انت يا بنتي، جبت لك الفكرة. شوفي لاله مولاتي، خدمة من دارك، من قلب دارك. ها انت يا لاله، plaqué or مغلف بالذهب، البيع والشراء. ها انت اكيد راه عرفتيني علاش كنتكلم، اكيد على البيع والشراء. ها انت يا لاله، هذا plaqué or مغلف بالذهب وعليه ضمانه ديال 10 سنين، والسوايع وكذلك ماركة فرنسية سيلسيرو اوكسيا. وماشي غير هادشي اللي عندنا لاله، عندنا حتى ال cosmétique اللي هو علاجي قبل ما يكون تجميلي. انت يا لاله ال cosmétique ليك واللي عزيز عليك. من بعد لاله عندنا حتى الصابون البلدي، ما نساتوش لينا الشركة، الصابون البلدي والعكر الفاسي حتى هو كاين عندنا لاله. هذه هي شركتنا وهذا هو المشروع اللي بنقدم لك، خدمة من الدار مع وليداتك. وهانتي يا لاله في الاخر راه ما نساتكش الشركة، دارتك حتى المكملات الغذائية.